كبير السجانين قرر أن يكسر عظام أرواحنا. شو لازم نحن نعمل؟ صنعنا مسرح على خشبة مستحيلة. صرت صرخ، دحش مقدمة حذائه الأنيق بتمي، قهرني، صرت أبكي. ضحكت 400 بني آدم حتى بحثوا بالأرض، بس كنت أبكي كل الليل. أنا محمد بدر زكريا من مواليد مدينة جبلة الساحلية الصغيرة. اعتقلت بين 80 وال 87 عدة مرات لفترات قصيرة مختلفة. بسنة 1987 اعتقلت المرة الأولى حوالي أواسط أيلول، ثم أعادوا اعتقالي بتهمة التعاون مع حزب العمل الشيوعي ومناهضة أهداف الثورة في الوحدة والحرية والاشتراكية. تخرجت مهندس زراعي، وخلال فترات ما بعد العمل كنت استغلها بنشاطات ثقافية وفنية بما فيها النشاطات المسرحية، وشكلت أول فرقة مسرحية في مدينة جبلة بال50 سنة الأخيرة. مثل كل الشباب هذيك الفترات الشأن العام يتجسد أساساً بمتابعة الشأن السياسي. الساعة 5 صباحاً نايم أنا وزوجتي حامل بالشهر الثامن بابني، بنطرق الباب والجرس بطريقة ما طبيعية، منفيق ملهوجين. فتحت الباب وإذا بمجموعة من المدججين بالسلاح واللي عم بيصرخوا، وأنا شبه عاري يعني، ويدخلوني من مدخل البيت على الصالون. فوت البس ثيابك. ساعدتني زوجتي باللبس بصمت. هذا اللي كان بدي اياه. ساعدتني باللبس. لبست ونزلوني. شحط. لحشوني بالسيارة لحش، وتذكر واحد منهم قال له لرئيسه: سيدي عنده مكتبة وفي كتب كتير. قال له: لك ليش ما جبتوا الكتب؟ طلعوا جيبوها. طلعوني على الدرج مع هذا العنصر اللي الفطن اللي تذكر الكتب. على آخر شاح الدرج تطلع جلاديس بعدها واقفة بالباب. نزلنا وطلعنا وهي واقفة. ما راح انسى هذا المشهد. ما كنت حابب. المهم طبعا كان الضرب بالسيارة مثل العادي مثل كل الناس. الوصول لفرع التحقيق العسكري باللاذقية. أول ما فتت وأول ما صدمني، طبعا أنا معصوب العينين بالتأكيد من السيارة،
كانت الرائحة العفنة والكريهة. كل التحقيق كان حول موضوع حزب العمل الشيوعي، مين بعرف، مين اجى لعندي، مين استقبلت. بس ب 16/11 اللي هو الاعتقال الثاني طلبوني استدعاء، اجت الدورية لمكان عملي وطلبوا مني زيارة المعلم لفنجان قهوة. حسيت بالارتباك وحسيت انه هالمرة يبدو مو مثل كل المرات. واخذوني طبعا حطوني كالعادة بالبهو مثل يوم القيامة، هرج ومرج وصراخ وكرابيج ودباليب وكذا، كله بالبهو بمدخل الفرع. أداروني للحيط مع مجموعة وجوههم للجدار، فبيصير في مسافة سنتيمات ما بين الجدار والرأس. بيجي بس بينكشنا من ورا شوي فبيصطدم رأسنا بالجدار، ويعني صدمة ماكنة. ما بعرف إجاني الضحك، وبجوز أنا لأنه بحب أمزح أو كذا فحسيته عم بيعزف علينا على البيانو. طج تن دم تك شيء بقى. أنا صرت أضحك طبعا. هاي الضحكة أكلت ثمنها غالي. كنت قاعد بالزنزانة، كان لي أيام بالفرع فشواربي طول وزيادة، فصرت آخذهم يمين يسار يمين وفتلهم. قاعد لحالي شو بدي أعمل؟ شريط الذكريات وشوارب هيك عم فتلهم. اجى ابو صالح، زكريا حاضر. فتح الباب بسرعة، طلعني، شحطني من قميصي، فتت وقال لها في ضابط ورا المكتب. اهلين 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 بالباش مهندس، كيفك هلا؟ أنا بمواجهة المكتب كان في شعرة طويلة من شواربي طالعة منفردة لحالها وطويلة وطالعة هيك قدام عيني، فأنا شايفها. ما لقيت إلا إصبعتين عم ينمدوا على هالشعرة، وهو قرب وحسيته بده يمسك ويشيل الشعرة، قمت عملت له هو رجع ايديه وفقعوا. هلا قاعدين بالغرفة ضحك بحت وضحك، صاروا يلبطوا باجريهم من الضحك. فهو هذا الضابط نفسه هو صار يضحك، بس تمالك نفسه ورجع بلش يلكمني ويسبني لانه عملت هالحركة. اكلت تعذيب مثل الاخرين اللي ما مطلوب منهم كثير، فقط تعذيب من اجل تحطيم هذا البني ادم او اذلاله. مرة كانوا عم يعذبوني، شفت أحد زملائي أو رفقاتنا اللي بالسجن طالع من الزنزانة على التواليت، فالتقينا وجه بوجه، فقال لي لا تخاف أنت ما بتطول، حد أقصى 3 أشهر. طلعت فيه قلت له 3 أشهر؟ لك أنا بموت، أنا شهر بموت. كان إلي أيام طبعا. شريط الذكريات بياخدني بيطلعني برا، بشوف الشمس وبسمع موسيقى وبحب وبسبح. أنا عاشق للبحر، كلهم كنت روح عليهم وأنا في المسير الطويل جيئة وذهابا بالمترين. طبعا صرت صغر خطوتي مشان يصير في عدد خطوات أكثر. هلا ياما كان ينشق الجدار بعد ما يخنقني لأبعد الحدود، لدرجة تفوق درجة البكاء. ينفتح هذا الجدار وشوف المي الزرقاء وقول أمنيتي الوحيدة ما بدي موت إلا جوا المي.
تكون في تحتي مي عميقة وفوقي مي، وأنا بهذا الفضاء الأزرق والعميق والصامت. هونيك بدي موت. اجى ابو صالح واخذني من الزنزانه، بدأ بلكمي واهانتي وسبي وانا ساكت. طبعا انا بالارض وانا عيني على صباطه، يعني انا شايف من تحت الطماشه. هلا بشكل لا ارادي هو سبني بامي، انا رديت له وسبيت له امه. خوت، صار يعفصني بهذا الحذاء. بعدين صار في نشأت بلحظة بعد ما سبيت أمه، نشأت عداوة حقيقية بيني وبين حذائه. صرت صرخ، لما صرت صرخ مد قدمه اليمنى و دحش مقدمة حذائه الأنيق بتمي. قهرني، صرت أبكي. نقلونا مجموعة بالباص مثل العادة، مكلبشين مطمشين، رؤوسنا بالأرض وظهورنا محنية من اللاذقية إلى دمشق. بفرع فلسطين كنا نغسل رؤوسنا بس بالمي، فيتحول الشعر إلى بوستيجة، شيء بيشبه القلنسوة أو البوستيجة أو الطاقية يعني. فإذا حك الواحد راسه هيك فبيتحرك كل الشعر هيك. أنا وعم غسل راسي انطلبت على التحقيق. طبعا صرت أرجف من بردي، لأنه المي عم تنزل من هي اللبادة اللي براسي علي. اسمك، مواليدك، ما بعرف شو إلى آخره. طبعا أنا عم برجف. قال لي شبك خايف؟ قلت له إيه خايف، بس بردان. طلع لورا، طول شوي ورجع جايب لي كباية شاي. قال لي بتدخن؟ قلت له كنت بدخن. قام عطاني حق سيجارة حمراء طويلة. تركني وراح. دخل علي قال منيح هيك؟ قلت له منيح. قام عطاني سيجارة تانية. أول انطباع إجاني إنه حفلتي حتى الصباح. قام آخر شيء قال لي بسلم عليك أخوك كتير. أنا صرت أبكي هديك اللحظة. بس نطلع من الفروع، أي حدا طالع من الفرع باتجاه السجن هذا اسمه على التخزين، يعني على الزمن الطويل غير محدود. بقى لما نادوا أسماءنا وطلعونا بسيارة اللحمة، ما بعرف إذا في رمزية، وكأنهم يقولون إنه أنتم ذبحتوا. جوا السجن الحواس الخمسة في جزء منها يؤجل، في جزء منها وفينا نحكي عنه. حاسة اللمس، حاسة النظر، بيشتغلوا بالحد الأدنى. ما عاد في، لأنه ما في أفق للنظر، واللمس اللي تعودت عليه إيدينا صار بيقهر من كتر التكرار، اللي هن يعني
فرشة وعازل وبطانية وباب حديد باختصار. فبتنشأ حواس جديدة، يعني غير حاسة السمع اللي بتنمو عنا، لأنه دائما في ترقب لما يحدث خارج المهجع والباب مسكر. فبنتعرف على الأشخاص والأحداث من خلال السمع. الحب بيتموت بالشكل اللي كنا بنعرفه بالحياة وبنخلقه بشكل جديد. بيصير هو حب عارم، لكن ما حدا بيعرفه من اللي ما جرب السجن. لكن الحب جوا السجن بيتحول إلى جوزة هند، من برا خشنة ذات منظر ليس جميل أبدا، لكن جوا أبيض صافي، له ريحة كتير حلوة وله طعم ومذاق سحري. هيك بيتحول الحب، بصير جواني كتير وبصير صعب التعبير عنه. المرأة هي العذاب بكل ما تعنيه، والمرأة الأم والأخت والزوجة والحبيبة والبنت هي العذاب. لما اعتقلوني كان ابني عمره 20 يوم. يا ويلي شو شكلته وشو لونته وشو اعطيته اشكال، لانه ما بعرف شكله. فصرت حط سيناريوهات من عندي كيف ممكن التقي بابني، كيف بدي اشوف مرتي، كيف بدي اشم ريحتهم. ما شفته لابني لبعد 3 سنوات وشوي. طبعا للاسف بالزياره ما صار كل هالشيء. طلعت زياره على الشباك متباعده، وطلع انه في عالم كتير زائرين ومزارين، وفي كان ضجيج مثل الحمام المقطوعة ميته. فكانت الزيارة لحظة مغتصبة جدا من حياتي. كانت مرتي وابني قدامي بس ما عم بقدر اتواصل معهم. أنا مدين للسجن، أنا مدين للسجن، بالتأكيد أنا مدين للسجن، لأنه هو البقعة الوحيدة اللي حسيتها الأكثر حرية. أول ما وصلت إلى سجن صيدنايا وقمت عملت عدة برامج كوميدية فقط، كنا نسميها سهرة سمر. التقيت بالكاتب والصحافي علي الكردي وعبد درويش الله يرحمه وأنجزنا المسرح كامل، ديكور، اكسسوار، مكياج. استعملنا ألوان الرسم اللي هي أكاسيد المعادن، وتحسست وجوه وعيون الشباب منها وشفاهم. واستعملنا الكرتون لنعمل اسطوانات فضضناها من الداخل بالورق الداخلي المفضد لعلب السجائر، مشان تعمل لي سبوت، مشان تعمل لي محرق ضوئي. وثبتوا الشباب، صنعوا سوكة من خشب السحاحير، زودوها بالسلك حلزوني من 3 إلى 4 أدوار، وطلعوا منها قطبين، ووصلناها بالأسلاك المسحوبة من التمديدات الكهربائية الملغاة بالسجن الجديد. يعني كان المهجع مساحته 48 متر بالضبط. قسمتها تلتين تلت منصة وتلتين صالة. فاجوا الشباب المبدعين الفنانين التشكيليين والمعماريين والرسامين اجوا وعملوا بطاقات دخول. احد رفقاتنا اسمه محمد ابراهيم بيكتب كتابات جميله جدا، طلع يحكي ويقول: انا حسيت حالي يا شباب ماسك هالبطاقه وناطر صديقتي لتجي لنفوت على المسرح. ياسر مخلوف
قال بإحدى الندوات المسرحية لما عرضناها عندهم وهو من السجناء القديمين واللي كان له 10 سنين 11 سنة، قال كل شهر عندي زيارة وبتجينا كلياتنا زيارات، بس ما حدا قدر خلال سجني لمدة 10 سنوات يطلعني من السجن ساعتين غير انتو. طلال مارتينوس الفنان التشكيلي قال انتو مو فريق مسرحي، انتو مجموعة من المشاغبين اللي قدرتوا تقضوا مضجعنا وتحركوا المياه الآسنة اللي بداخلنا. مشروع المسرح بالنسبة إلي هو مشروع مستمر، فعملنا أول مسرحية اللجنة، ثاني مسرحية الزيادة، المسرحية الثالثة كانت الأوراق معدة عن نص قصصي للكاتب الشهير الساخر عزيز نسن. الرابعة من تأليف محمد إبراهيم، رفيقنا كتبها وهو بالسجن، كانت مسرحية بعنوان الباب. يعني ينشئ محمد إبراهيم في هذا النص محاكمة أخلاقية عقلانية لوقاحة وصلافة السجان وهزيمته الداخلية. البعدة كانت مسرحية انسو هيروسترات لغريغوري غورين. البعدة كان مسرحية المنزل الذي شيده جوناثان سويفت، اللي كتب النص من الذاكرة المترجم والصاحب الذاكرة الفزة سائر ديب. هذا الشخص اللماح تذكره وكتبه. كان النص المتذكر أهم وأجمل بما لا يقاس من النص المترجم. أنا بدي شغلتين، بدي أحقق حلمي بالشغل بالمسرح، وبدي أقول له للسجان الكبير إنه أنت ما رح تقدر تموتني هيك. يعني مجرد وجودنا بالفرع، مجرد اعتقالنا هو شكل من أشكال إعلان محكمة من طرف واحد. بعد ما صرنا بالسجن، أنا موضوع هذا المحاكمة، هذا الشخص اللي بيقعد ورا مكتب على كرسي ومعه كرباج ودولاب وبيقعد بيستجوبني على طريقة المحاكمة بأي حق. أنا بتمنى أخذ حقي بإيدي، بس لا أقدر أخذ حقي بإيدي لازم أكون قاضي. بالنسبة إلي كبير السجانين عاش مرعوب ومات مرعوب وسيموت مرعوب وخوفه من إجرامه. كبير السجانين دائما خائف. أخلي سبيلي بعد 7 سنوات، ولما طلعونا من باب الفرع اخترت أني أطلع مشي من فرع فلسطين حتى البرامكة لحتى أخذ باص. قررت أني ما أتصل حتى أعمل مفاجأة، وأنا بالباص من شدة الدهشة لما شفت البحر وصبت بالانهيار. أنا شخص يعيش مؤقتاً. تغيرت حياتي مرات عديدة، تغير كل مسار حياتي مرات عديدة ومتكررة. اللي طلعته من السجن اكتسابي القدرة على الصبر اللي ما كانت عندي أبداً أبداً. اللي بحس حالي إني تركته بالسجن هو شيء كتير مهم، بس مثل المي. حسيت إنه في حدا اجتزأ جزء من روحي، ما بعرف وين بدي لاقيها، ما بعرف وين بدي اشتريها، لأنه ما بتنباع ولا بتنشرى. صاحب الفضيلة الصامت لابد من يوم أن يتكلم، ويجب أن يتكلم. هذا الحراك عطاني فرصة، نوع من الأمل، ملأني إحساس جميل، إحساس دافق،
إيجابي. ربما يأتي أحدهم ويضع بعض من الحجارة بوجه الماء المتدفق، لكن النبع سيأتي يوم وستحيا بحرية، لا شك لا شك.